نايف، شجاك حمست روحك حمس؟ اردكتني. ولك على كيفك ويا روحك، خايب هو شو معرفة؟ شنو هالشم عارفه؟ كانت ما شفتي شلون خزرنا ذيك الخزره، شاني وطبني بيها خزره، شني مردنا مرد. منين يعرف؟ جو احنا اليوم يلا عرفنا بيك فراري. سكتت سكتي، حلقك ما تفكينه، انا مو فراري. شني هي؟ شني هي كذبت؟ أوي. هي كذبت، انت غير فراري، استوى انت غير فراري. اقول لك لا تعلي حسك، افتهمت يولا؟ خنقت. اقعد بمكانك واسكت. نايم. شنو فراري؟ انا مش فراري، انا شارد. يا دار ديرك ان شاء الله. خايب، شنو الفرق بين هاي وهاي؟ الفرق كبير يا جوية. شلون بالله؟ الفراري معناتها الفار من الجيش. خوش، والشارد؟ الشارد معناته شارد من الجيش. 10 من 10، احسنت يا بطل. سد حلقك، اقول لك انت لا تظلين تهينين بيه. شوف هذا طلعت عينه من وراك، يتجاوز علي. ولك انا مو مال مسجد هسه، انا انمردت مرد. هذا جويعد الى خبر بيه، مش بس يعتقلوني، لا، ياخذون سحل كلاليق وانا راشد ما بيه. خاله هم بحالك ما تسكت. لا جدة، اقول لك هم قاعد يلمون بالفراريه، ايه شا حركات الشمالية وحطبه غيرنا. انا اخو جوي هذول اعتقلوني، ارد اكسرهم، ارد اكسرهم حتى اقول هذا معوق. خايب، عيني ما تقوم هيك هنا هسه، طلع برا وشيت بطينه، شيت ببير بنقره. خاف اتاذى.